بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. حبيباتي كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا غاية لاباس وانتم تشوفوا في هذا الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله تلقاكم باحسن الاحوال يا رب. كما تعرفوا راه البرد وكاع ما يسلكها غير لوبيا ولا عدس. هنايا نوضي اختي ديري ديك الكوكوطه تاع اللوبيا تاع العدس تاعك وديريها طيب وقعدي ديري في شغالاتك ولا في صوالحك ولا. المهم هاد العدس شوفوا يجي بنين ما شاء الله ويوجد في 10 دقائق، عدس اكسبريس. هنايا تبعوا معايا الطريقه. هنا عندي قيس واحد الرطل هكا تاع عدس. هنايا كنت غسلته غاية. كما تعرفوا العدس des fois يجي فيه الحجر، يجي فيه هكا هذاك القمح. المهم نقوه ومن بعد شلوه غاية واحد الزوج تشليلات كيما هكا، ومن بعد نبدا نزيد له في المكونات. هنايا ندير له حبه بصل تكون مرابيه، ونزيد له حبه تاع طوماطيس تاع الحبه. كي ديروا له طوماطيس تاع الحبة يجي بنين، وزيدوا له مغرف كبيرة تاع طوماطيس concentrée، قيس زوج فصوص تاع الثوم مرابيين، والتوابل نسحق الكمون وفلفل كحل والفلفل الاحمر. هنايا ندير له واحد الربع مغارف هكا يكونوا عمرين مليح تاع الزيت، ونخلط هذوك المكونات كيما هكا. شوفوا هنايا ما نقلي ما والو، نخلط غير كيما هكا وندير الملح هكا نسيت. كيما قلت لكم ما نقلي ما والو، غير كيما هكا نخلط بارد في بارد ونمرقه بالماء يكون حامي. هنايا نمرقه غاية حتى اللي هذاك العدس تاعي صاي ما يوليش يبان، ومن بعد كيما راكم تشوفوا كيما هكا، ومن بعد نبلع على هذيك الكوكوطه تاعي. هنايا شوفوا تبغوا طيبوه في الكوكوطه ولا في الطاجين نفس النتيجة. شولا في الكوكوطه بالخف يطيب بالخف على الطاجين. المهم هنايا نبلع عليه كيما هكا كيما راكم تشوفوا ونديره يطيب. هنا surtout الا كان عندك هكا ménage ولا حاجة ولا كنتي غادي تخرجي ولا، ما يسلكك غير هاد العدس. غير نوضي ديريه وديريه هكا بارد في بارد وديريه يطيب وراكي ديري في صوالحك. وهذا هو العدس تاعي بعد ما طاب كما راكم تشوفوا، يجي شباب ويجي خاثر وتجي هذيك. المهم شوفوا كاين اللي يبغوا هذاك العدس خفيف، انا ما نكذبش عليكم نبغيه كيما هكا يكون ثقيل ويجي شباب ويجي بنين. وهنايا هذا هو في صحن التقديم. هنا زينته بواحد هكا قطرات طيرات كما نقولوا تاع زيت زيتون، ورافقته مع خبز الدار. شوفوا اللوبيا ولا عدس نبغي معاها خبز تاع الدار. انا درت هذا الخبز تاع الدار كيما هكا رافقته مع هذا العدس. شوفوا شنو باغي نقول لكم، والبرد وكاع هذا ما يسلكك. انا حبيباتي دروك ما بقى لي غير خليكم نقول لكم نتلاقاو ان شاء الله. جربوا الوصفة وتنال اعجابكم، والى عجبتكم ما تنسونيش بال j'aime و commentaire شباب كيما نتوما. نتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله. سلام.